اعلم رعاك الله، اعلم رعاك الله، اعلم رعاك أنه عند صرعة الموت لا عثرة تقال ولا توبة تنال. كان خليد العصري يقول: كلنا أيقن بالموت وما نرى له مستعدا، وكلنا أيقن بالنار وما نرى لها خائفا، وكلنا قد أيقن بالجنة وما نرى لها عاملا. إلى متى الغفلة عبد الله؟ أين ندمك على ذنوبك؟ وأين حزنك على عيوبك؟ إلى متى تؤذي بالذنب نفسك وتضيع يومك كما ضيعت أمسك؟ لا مع الصادقين لك قدم ولا مع التائبين لك ندم. فهلا بسطت يدا سائلة وهلا أجريت دموعا سائلة؟ انتبه قبل أن تنادي رباه ارجعون، فيقال مات حيل بينهم وبين ما يشتهون. انتبه قبل أن توقف أمام الله للعرض فتقول: يا حسرة على ما فرطت في جنب الله. مر الحسن البصري على أقوام يضحكون فقال: هل مررتم على الصراط؟ قالوا: لا. قال: أتدرون إلى الجنة يؤخذ بكم أم إلى النار؟ قالوا: لا. قال: فعلى ما الضحك؟ لا على الصراط مررتم ولا إلى الجنة تؤخذون ولا من النار تنجون وتضحكون. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلهيهم الأمل. فاتقوا الله عباد الله، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. أدوا الحقوق وتحللوا من بعضكم قبل أن لا يكون درهم ولا دينار. أخلصوا أعمالكم لله، حافظوا على الصلوات، انتهوا عن الفواحش والمنكرات، توبوا إلى الله توبة نصوحة.